هادي c'est un cimetière تاع نصارى، هنا جات في وسطهم، كاش متحوفين. عندو كفار. شوف كيفاش مدايرينهم سوبر. وحتى اللي من هنا شغل وهكذاك. هاد les places هما يشريوهم، كل قبر يتشرى. شوف ثاني كاين قبار كبيرة يشربوهم ويدفنو فيهم كاع la famille تاعهم، كاع la famille يدفنو هنايا في مقبرة واحدة، puisque هما يحرقو وشغل la place كبيرة بزاف. لازم الانسان يجي لهنايا parce que راهم كاع راهم كيما يقولو تحت النار تحتهم هنايا، لازم واحد يهرب ويبعد ويستغفر. هذا عبالك حبيت نوريلكم المقبرة تاعهم. هاي السلام عليكم.